أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا واتقوا يوما لا تجزي نفس نفس عن نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. صدق الله العظيم.